هنا الإغاثة المتجهة لإخواننا السوريين شمال تركيا، الخيام والحليب والدقيق والرز والسكر والشاهي والملابس والبيجامات، وحتى الله يكرمكم حفايض الأطفال، كل شيء موجود هنا. هنا شايفين الشنطة الخضراء الوحيدة هذه، الوحدة منها تكفي 7 أشخاص لمدة شهر، وكل هذا الموجود آلاف الأطنان موجودة هنا، متجهة لإخواننا السوريين شمال تركيا. الله يديم المملكة السعودية، يحفظ خادم الحرمين الشريفين اللي راحت هذا. أيضا الشق الآخر هناك كثير منهم ينتظر غذاء الآن، الله يكون بعونه. كل المحرك في هذا الموضوع المملكة وأهل المملكة إنساني ليس أكثر. إخواننا واجب اللي نقدر عليه مهما كانت المعوقات أنه توصل لهم المساعدات. شكرا خادم الحرمين، شكرا سيدي ولي العهد، شكرا لكل المتبرعين، شكرا لكل الرجال اللي سافروا وجو مع مركز الملك سلمان لإغاثة. الله لا يحرمكم الأجر. كان طبعا الكل فرحان انه وصلت اخيرا المساعدات الى الحدود ودخلت. شعور لا يوصف. الله خلي يجلس جنبك. والله ما يحس الشعور الا اللي عاش اللحظه. شيء جميل، شيء مؤلم في نفس الوقت. نسأل الله السلامة ونسأل الله أن يحفظ سوريا وأهل سوريا، والله يديم خادم الحرمين الشريفين ولي عهده يا رب. والله شيء مؤلم جدا صراحة. يعني لما شفت السوريين هنا سلمنا على بعض، استقبالهم جميل وحضنهم جميل، فرحتهم بوصولنا مرة جميلة، لكن شيء مؤلم. الله يكون الله المستعان. الوضع بالداخل بعد عندهم هذه أخطر منطقة من الجانب السوري، بس فرحتنا بعد وصول مساعدات وهذه المشقة يا جماعة والله بالدموع. يعني فرحتنا كسعوديين